السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا بعض لي زيكزيرسيس في لا ماكرو ايكونومي إز 2. عندنا بروميي اكزرسيس كيقول soit une économie qui se caractérise avec les grandeurs suivantes. La fonction de consommation est égale c facile à 4 y t زائد 60 I est égal à 400, J est égal à X, T est égal à C facile à C Y plus 20, M est égal à C facile à juge Y زائد 60 et X est égal à 400. Question l'oulani, sachant que le revenu d'équilibre s'élève à 15,000, calcule la valeur de X. بالنسبة للكيستيون الاولاني معطينا إيكغيد على ليكيليبر شحال كيساوي وحنا خصنا نحسبو لا فالور دو اكس اللي متعلقه بالجي. دونك على ليكيليبر إيكغيد إيت إيكال سي زائد إي زائد جي زائد إكس ناقص إم. بالنسبة للسي عندنا 0.4 إيكغيد دي زائد 60. I est égal à 400, G هي X اللي حنا كنقلبو عليها في لا كيستيون et X 400 ناقص M اللي كتساوي 0.2 Y زائد 60. بالنسبة لا فونكسيون دو كونسوماسيون عندنا فونكسيون دو الريفوني ديسپونيبل دونك خصني نرجعو ان فونكسيون دو ريفوني اللي هي 0.4 مضروبة في Y ناقص T زائد ترونسفير اللي هي Y ناقص 0.6 Y ناقص 20 T هي 0.6 Y زائد 20 0.6 Y زائد 20. إلا دخلت ليها ناقص غادي تعطيني ناقص 0.6 Y ناقص 20 زائد ترانسفير اللي ما عنديش في ليكزيرسيس دونك كاملو زيرو. كنخلي كلشي كيف ما هو زائد 60 زائد 400 زائد إكس زائد 400 ناقص غادي ندخلها على ام يعني غترجع لي ناقص 0.2 إيكغيد ناقص 60. دابا نبدا نحسب إيكغيد كتساوي 0.4 واحد إيكغيد ناقص 0.6 إيكغيد هي 0.4 إيكغيد ناقص 20. الباقي غادي نحسب الأعداد 60 زائد 400 زائد 400 ناقص 60 غادي تعطيني هي 800 زائد إكس ناقص 0.2 إيكغيد. إيكغيد كيساوي 0.4 مضروبة في 0.4 هي 0.16 إيكغيد ناقص 0.4 مضروبة في 20 هي 8 زائد 800 زائد إكس ناقص 0.2 إيكغيد. غنجمع إيكغيدات غنخلي إيكغيد في واحد الاتجاه والأعداد في اتجاه آخر غتعطيني إيكغيد ناقص 0.16 إيكغيد زائد 0.2 إيكغيد كتساوي 800 ناقص 8 تعطيني هي 792 زائد إكس. دونك غترجع لي 1 ناقص 0.16 زائد 0.2 غتعطيني 1.0.4 1.04 إيكغيد كتساوي 792 زائد إكس. 1.04 إيكغيد ناقص 792 كتساوي إكس. إيكغيد عندنا معطي في الكيستيون هو 15,000 دونك 1.04 مضروبة في 15,000 ناقص 792 هذه هي القيمة دي إكس اللي غتخرج لي 14,808. عرفنا إكس هي 14,808 دونك جي هي 14,808. C'est la propension marginale à épargner passe à C facile à juge. Quel est le revenu d'équilibre?
il a la propension marginale à épargner passe à رجعت هي صفة صلة جوج. quel est le revenu d'équilibre؟ عندنا on a la propension marginale à épargner كتساوي صفة صلة جوج. On sait que la propension marginale à épargner زائد la propension marginale à consommer كتساوي واحد. هذه علاقة معطية في الكور. La propension marginale à épargner زائد la propension marginale à consommer كيساوي واحد. Donc la propension marginale à consommer كتساوي واحد ناقص la propension marginale à épargner اللي عتساوي واحد ناقص صفر فاصلة جوج اللي هي صفر فاصلة تمنية. دونك لا فونكسيون دو كونسوماسيون ترجع لي مكتوبة على شكل صفر فاصلة تمنية إيكغيد دي زائد 60. بدلنا صفر فاصلة كانت عندنا صفر فاصلة 4 رجعت صفر فاصلة تمنية. المطلوب منا في لا كيسيون نحسبو الغوفوني ا ليكيليبر. دونك نستعملو لا ميثود دو ملتيبليكاتور اللي كتساوي واحد مقسوم على واحد ناقص سي صغيرة زائد سي صغيرة في تي صغيرة زائد ام صغيرة مضروبة في سي زيرو ناقص سي صغيرة في تي زيرو زائد سي صغيرة في ترانسفير زائد اي زائد جي زائد اكس ناقص ام زيرو. واحد نعوضو بالارقام واحد على واحد ناقص سي صغيرة. سي صغيرة هي لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي اللي ديك العدد اللي كيكون مضروب في إيكغيد اللي هي صفر فاصلة تمنية زائد سي صغيرة صفر فاصلة تمنية مضروبة في تي صغيرة. تي صغيرة غنرجعو لا فونكسيون ديال تي هي صفر فاصلة ستة هي لا بروبونسيون اللي كتكون متعلقة بالغوفوني صفر فاصلة ستة زائد ام صغيرة اللي هي نشوفو العلاقة ديال ام اللي هي لا بروبونسيون اللي كتكون متعلقة بالغوفوني اللي هي صفر فاصلة جوج. كلشي مضروب في سي زيرو. سي زيرو هو لا كونسوماسيون اوتونوم هي هادي 60. كونسوماسيون اوتونوم اللي كتكون في العلاقة ديال كونسوماسيون لا فونكسيون دو كونسوماسيون. سي زيرو قلنا هي 60 ناقص سي صغيرة هي صفر فاصلة تمنية مضروبة في تي زيرو هي نشوفوها هي 20 كتكون تي كتساوي صفر فاصلة ستة إيكغيك زائد 20. ديك العدد اللي كيكون مستقل على الغوفوني هو التي زيرو. دونك قلنا تي زيرو هو 20 زائد سي صغيرة صفر فاصلة تمنية مضروبة في ترونسفير معنديش في التمرين زيرو زائد اي 400 زائد جي اللي هي القيمة د اكس اللي حسبنا في الكيستيون اللي سبق 14808 زائد اكس هي 400 ناقص ام زيرو اللي هي 60. دونك الغوفوني غادي يساوي 17718.18. هذا كان بالنسبة لكيستيون 2. Question ثالث c'est l'État va intervenir fiscalement avec T كتساوي 0.05 Y زائد 30. Quel est le revenu d'équilibre؟ دابا الكيستيون الثالث شنو كيقول؟ إلا مثلا ديك تي رجعتنا هي 0.05 Y زائد 30 خصنا نحسبو الغوفوني جديد. نستعملو نفس العلاقة ديال الملتيبليكاتور. عندنا واحد على واحد ناقص سي صغيرة زائد سي صغيرة في تي صغيرة زائد ام مضروبة في سي زيرو ناقص سي صغيرة في تي زيرو زائد سي صغيرة في الترانسفير زائد اي زائد جي زائد اكس ناقص ام زيرو. كلشي غيبقى نفس العدد اللي استعملنا في الكيستيون اللي سبق ما عدا اللي متعلقين بالتي اللي هما التي صغيرة والتي زيرو.
عتعطيني 1/1 ناقص نستعملو العلاقة كنستعملو لا كونسوماسيون الاولانيه ماشي اللي حنا بدلناها في الكيسيون الثاني. كنستعملو لا كونسوماسيون الاولانيه اللي هي 0.4 إكغيد دي زائد 60. عتعطيني سي صغيره هي 0.4. 1/1 ناقص 0.4 زائد 0.4 بالنسبة ل صغيرة هي 0.05 زائد صغيرة طبعا هي 0.2 مضروبة في سي زيرو هي 60 ناقص سي صغيرة 0.4 مضروبة في تي زيرو اللي هي 30. هاهي زائد 0.4 مضروبة في زيرو حيتاش ترانسفير ما عنديش في ليكزيرسيس زائد أربعمية زائد جي 14808 زائد إكس اللي هي 400 ناقص زيرو اللي هي 60. دونك الغوفوني يخرج هو 19019.25. هذا كان بالنسبة للإكزيرسيس الأولاني. إكزيرسيس الثاني كيقول soit une économie qui est caractérisée par عندنا لا فونكسيون دو كونسوماسيون كتساوي 0.9 إكغيد دي زائد 100 إي كتساوي إكس جي 250 تي 0.3 إكغيد إم 0.25 إكغيد زائد 100 إكس 200 et transfert 50. Sachant que le revenu d'équilibre y atteint au niveau 20,000 déterminer la valeur de x. بالنسبة للكيسيون الأولاني دابا عطاونا الغوفوني الإكيليبر وخصنا نحددو القيمة د إكس اللي متعلقة ب إي كيف ما عملنا في ليكزيرسيس اللي سبق. أونا إكغيد كتساوي سي زائد إي زائد جي زائد إكس ناقص إم. عندنا لا فونكسيون دو كونسوماسيون هي 0.9 إكغيد دي زائد 100. كلشي غنعوضو بالقيمة ديالو. إي هي إكس جي 250 إكس 200 ناقص إم ديك ناقص غادي ندخل عليهم بجوج بهم غتعطيني ناقص 0.25 إكغيد ناقص 100. بالنسبة لإكغيد دي هي إكغيد ناقص تي زائد ترانسفير غنعوضها بالقيمة ديالها إكغيد كتساوي 0.9 مضروبة في إكغيد ناقص تي زائد ترانسفير زائد 100 زائد إكس كلشي غادي نخليه كيف ما هو. دونك نعوض الترانسفير دي بالقيمة ديالو غادي تعطيني إكغيد كتساوي 0.9 مضروبة في إكغيد ناقص تي اللي هي 0.3 إكغيد زائد ترانسفير اللي هي 50 والباقي كلشي غادي نخليه كيف ما هو. إكس رجعتها مكتوبة هي الاخرانية باش نخليها. نعوضو إكغيد معطية في ليكزيرسيس هي 20,000 كتساوي 0.9 مضروبة في 20,000 ناقص 0.3 مضروبة في 20,000 زائد 50 زائد 100 زائد 250 زائد 200 ناقص 0.25 مضروبة في 20,000 ناقص 100 زائد إكس. فيما جبرت إكغيد تعوضتها بالقيمة ديالها اللي هي 20,000 وغنحسب 20,000 كتساوي هادشي كامل ما عدا إكس داكشي كامل غنحسبو غادي يعطينا 8095 زائد إكس. دونك إكس شحال يكون كيساوي هو 20,000 ناقص 8095 اللي هي 11,905. بالنسبة للكيسيون الثاني سي لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي ديميني دو 0.3 ديتيرميني لو نوفو نيفو ديكيليبر. دابا قالولنا إلا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي نقصت ب 0.3 ماشي نقصت رجعت هي 0.3 نقصت بديك التغير يعني نقصت ب 0.3
حدد نيفو ديكيليبر جديد. بروبونسيون مارجينال ا كونسومي كانت في الاول 0.9 نقصت ب0.3 دونك غترجع هي 0.6 يعني كانت في الاول 0.9 نقصت ب0.3 غترجع هي 0.6 اللي هي سي صغيره. دونك نستعمل العلاقه ديال ملتيبليكاتور إكغيت كتساوي 1 على 1 ناقص سي صغيره زائد سي صغيره في تي صغيره زائد ام صغيره مضروب في سي زيرو ناقص سي صغيره في تي زيرو زائد سي صغيره في ترانسفير زائد اي زائد جي زائد اكس ناقص ام زيرو. إكغيت كتساوي 1 على 1 ناقص سي صغيره هي بروبونسيون مارجينال ا كونسومي اللي هي 0.6 زائد 0.6 مضروبه في تي صغيره العلاقه ديال الديفينيه اللي هي 0.3 إكغيت. دونك تي صغيره هي 0.3 تي صغيره هي 0.3 زائد ام صغيره هي 0.25 سي زيرو هي 100 ناقص سي صغيره هي 0.6 طبعا مضروبه في تي زيرو. تي زيرو ما عنديش في العلاقه ديال تي حيت العلاقه ديال تي فيها 0.3 إكغيت فقط يعني ما فيهاش تي زيرو دونك مضروبه في زيرو زائد 0.3 مضروبه في ترانسفير اللي هي 50 زائد اي هي القيمه د اكس اللي جبرنا في الكيستيون اللي سبق اللي هي 11905 زائد جي 250 زائد اكس 200 ناقص ام زيرو اللي هي ناقص 100. الغوفوني غادي يخرجوا 14921.68. Question l'aخراني c'est l'État intervient fiscalement avec T كتساوي 0.04 إكغيت زائد 10 quel est le revenu d'équilibre. دونك غادي نعملو كيف ما عملنا في الكيستيون في ليكزيرسيس اللي سبق. تي رجعتنا هي 0.04 إكغيت زائد 10. طبعا بالنسبة لا فونكسيون دو كونسوماسيون كنستعملو الأولانية اللي هي 0.9 إكغيت دي زائد 100. عندنا العلاقة ديال الملتيبليكاتور 1 على 1 ناقص سي صغيرة زائد سي صغيرة. المهم نعوضو كلشي بالأرقام ديالو. سي صغيرة هي 0.9 زائد 0.9 مضروبة في تي صغيرة اللي هي 0.04 زائد هادي راها تبدلت حيت هما معطيانا تي كتساوي 0.04 إكغيت زائد 10 زائد ام صغيرة 0.25 كلشي مضروب في سي زيرو 100 ناقص سي صغيرة 0.9 مضروبة في تي زيرو دابا معطيانا هي 10 زائد 0.9 مضروبة في ترانسفير 50 زائد اي 11905 زائد جي 250 زائد اكس 200 ناقص ام زيرو اللي هي 100. الغوفوني هو 32101.04. نشوفو ليكزيرسيس الاخراني كيقول soit une économie qui est décrite par عندنا لا فونكسيون دو كونسوماسيون هي 0.4 إكغيت دي زائد 50 اي ناقص 300 اي زائد 750 ام كتساوي 150 ام تي 0.2 إكغيت اي ام اس ناقص 400 اي زائد 50. calculer les grandeurs macroéconomie à l'équilibre. بالنسبه لهاد ليكزيرسيس متعلق بليكيليبر ليس ليام يعني ليكيليبر ليس ديال مارشي بيان اي سيرفيس اي ليام ديال لا كرياسيون مونيتير. دونك اول حاجه l'équilibre ليس ليام. Sur le marché des biens et services, l'équilibre est donné par la relation. بالنسبة le marché des biens et services, l'équilibre كيتعطى
بلا غولاسيون اللي حنا كنعرفو إيكغيك كتساوي سي زائد إي زائد جي زائد إكس ناقص إم. العلاقة اللي حنا كنعرفوها وكنخدموها في لي زيكزيرسيس اللي سبقوا. دونك نحسبو بهاد هاد العلاقة هادي. إيكغيك كتساوي بالنسبة لسي لا كونسوماسيون هي 0.4 إيكغيك دي زائد 50. ما عنديش عندي دابا لا كونسوماسيون عندي مكتوبة بدالة إيكغيك دي. إلا بغيت نعوض إيكغيك دي اون فونكسيون دي إيكغيك هي إيكغيك ناقص تي زائد ترانسفير. ما عندي لا تي ما عندي لا ترانسفير. دونك النيشان كنبدلها هي إيكغيك، يعني كتبقى ليا 0.4 إيكغيك زائد 50 زائد إي اللي هي ناقص 300 إي زائد 750. إيكغيك ناقص 0.4 إيكغيك كتساوي ناقص 300 إي زائد 800 اللي هي 50 زائد 750 800. واحد إيكغيك ناقص 0.4 إيكغيك اللي هي 0.6 إيكغيك كتساوي ناقص 300 إي زائد 125. دونك باش نخليو إيكغيك شحال كيساوي ناقص 300 على 0.6 اللي هي ناقص 500 إي زائد 125 إلا قسمت على 0.6 تعطيني 4000 على 3. هذا بالنسبة ليكواسيون ديال ليس. دوزون l'équilibre sur le marché monétaire. بالنسبة l'équilibre sur le marché monétaire M كتساوي MT زائد MS. M هي 150 MT 0.2 Y et MS ناقص 400 إي زائد 50. دونك M كتساوي MT زائد MS. M 150 كتساوي 0.2 Y ناقص 400 إي زائد 50. عتعطيني كلشي عندي اتجاه آخر نخليه 0.2 Y. 150 زائد 400 إي ناقص 50 كتساوي 0.2 Y. 150 ناقص 50 تعطيني 100 زائد 400 إي كتساوي 0.2. باش نخلي Y فقط خاصني نقسم على 0.2 عتعطيني 100 على 0.2 500 زائد 400 على 0.2 اللي هي 2000 إي. دونك هذه هي ليكواسيون بالنسبة لو مارشي مونيتير ليم. ملي كيقولوا لنا لي غروندور ماكرو ايكونومي ا ليكيليبر خاصني نخرج القيمه ديال إيكغيك القيمه ديال الروفوني اي القيمه ديال اي إيكغيك. دابا كنحصلوا على واحد النظام على هذا الشكل. إيكغيك بالنسبه لياس هي ناقص 500 إي زائد 4000 على 3. اي بالنسبه ليام هي إيكغيك كتساوي 500 زائد 2000 إي. كنعملوا المعادلة الأولانية كتساوي المعادلة الثانية حيث إيكغيك كيساوي إيكغيك كيساوي. دونك كتبقى ناقص 500 إي زائد 4000 على 3 كتساوي 500 زائد 2000 إي. باش نحيدو الكسر كلشي غادي نضربو في 3. ناقص 500 إلا ضربتها في 3 تعطيني ناقص 5000 إي زائد 4000 كتساوي 500 في 3 هي 1500 زائد 2000 في 3 اللي هي زائد 6000 إي. إلا بغينا نحيدو الكسر كنضربو كلشي في ديك العدد. ضربنا ديك المعادلات كاملين في 3 كنجمعو إي في اتجاه واحد كتبقى لي 4000 ناقص 1500 هي 2500 كتساوي 6000 زائد 1500 إي اللي هي 7500 إي. دونك إي كتساوي هي 2500 مقسوم على 7500 اللي هي 1 على 3. دابا عرفنا إي بلي هي 1 على 3. دونك كنرجعو أي معادلة ديال إيكغيك ونعوضو إي بالقيمة ديالها. إيكغيك كتساوي 500 زائد 2000 إي. دونك نعوض إي بالقيمة ديالها 1 على 3 وغادي نحصلو على إيكغيك كتساوي 566.66 وكنكونو جبرنا لي غروندور ديكيليبر ماكرو ايكونوميك.
دونك كنكونوا سالينا فيديو ديالنا، كنتمنى يكونوا لي زيكسيرسيس واضحين ومفهومين، كنتمنى لكم التوفيق، نسألكم الدعاء.